مرحبا جميعا، معكم خليل من خليل فلوجز تي في. جايز اليوم مثل ما بنعرف رح نكون عم نعمل اكل سوا، بس اللي رح يكون عم يفرق اليوم شوي صغيرة هو انه بدل ما نكون عم نعمل غدا رح نكون عم نعمل ترويقة، لانه هي تقريبا اهم وجبة بالنهار. كرمال هيك لازم كل شخص يكون اكثر شيء عم ينتبه للترويقة اللي هو عم ياكلها، خصوصا للعالم اللي عم يعملوا دايت. يلا نبلش سوا. الترويقة اللي رح نكون عم نعملها كتير بسيطة، بدنا فيها بيضتين، افوكا بحدود ال 120 جرام، 2 توست رايا يعني بان دومي اسمر، فلفل اسود، ملح وخل ابيض. اول شي رح نعمله نجيب صحن فاضي كرمال نقشر الافوكا. بنجيب ملعقة بهالوقت رح اكون عم سخن مي. بعد ما خلصنا الافوكا بدنا نحط البيضة بالازازة، وبتكون عندنا المي هونيك سخنت. بدنا نحط الخل الابيض والملح، ولما المي تبلش تغلي شوي بدنا نحط البيضة على مهلنا. اهم شي البياض يضلوا قراب من بعض. رح نخليها 3 دقايق بقلب المي المغلية، واكيد بنكون مخففين النار. بعد ما صار لها 3 دقايق رح شيلها وحطها بصحن حاطط فيه كلينكس. رح ارجع احط تاني بيضة، وبنفس الوقت كمان رح اكون عم حمص التوست هون. رح نشيل تاني بيضة قطع عليها 3 دقايق. هيدا أول توست خلصت. راح نحط التاني. الوقت اللي عم تحمص فيه تاني توست راح نجيب نحن الأفوكا بنحط شوية ملح، بهار اسود، كمان عملت هون التوست الثاني. وهلا البيض اللي عملناه بنحط وحدة هون والتاني هون. كمان فينا نرجع نحط ملح وبهار اسود مرة تانية. كان بدي انا تاني بيضة تطلع مثل هالبيضة،
بس يمكن يستوي شوي زيادة ما بأثر. وهلا اجا وقت ندوق. انا نتشت قبل ما بلش تصوير، بس رح نكمل سوا. واو، اوه، يعني عن جد عن جد رائعة. البيضة مسلوقة على القد، الملح على القد، الفلفل الأسود على القد، شي رائع. يلا ناكل التانية. حتى قرقشة التوست فيها لذة. وهيك بنكون عملنا ترويقة هينة كتير وسريعة ما بدها وقت وكتير كتير طيبة. واو، الافوكادو ما بعرف شو هالطعمة، عن جد عن جد كتير طيبة. كل الانجريدينتس بقلبها، يعني مثلا الافوكادو فيها فات بس فيها جود فات، البيض فيها بروتين، الخبز فيه بروتين كمان. كل شيء عم ناكله هلا يعني ما في عنا زبدة، ما في عنا زيت، ما في عنا شيء ابدا منه منيح لصحتنا. الاشخاص اللي عم يعملوا دايت وبيعملوا سبور كتير كتير مهمة هيدي الترويقة لهم، بنصحكم فيها. اخر لقمة. ولما تتروق الصبح مزبوط، تاكلوا كمية مزبوطة، بتصيروا كل نهار ما بقى بتجوع هيدا الجوع البشع. وغير انه ببلش الهضم تبعكم عبكير من اول نهار. هيدا الشيء كتير كتير مفيد للصحة وكتير مفيد للميتابوليزم. وهيك بنكون عملنا هيدي الاكلة اليوم او هيدي الترويقة. اكتبوا لي بالكومنت شو الاكل اللي حابين تشوفوها جمعة الجاي. وهيك بنكون وصلنا لنهاية هيدا الفيديو. ما تنسوا تنزلوا تعملوا لايك وسبسكرايب. باي.